ملعون ابو الحب، مع احترامي طبعا للكلمه، ملعون ابو الحب وملعون ابو الصداقه. اللي ما بيعرفش يعني الصداقه واللي ما بيعرفش يعني الحب، احلى حاجه تعملها انك تتجنب الحب وتتجنب الصداقه. ما دام ان مفيش حب بينجح ولا في صداقه بتنجح، يبقى طرد في الناس. اللي بيحترمك اهلا وسهلا، واللي مش بيحترمك بألف سلامة. واهم من كده، اللي ما بيعرفش قيمتك او اللي مش بيقدرك ولا بيهتم بيك بألف سلامة، لا تعتبره صديق ولا حبيب ولا اي جفت. اشتركوا في القناة واعملوا لايكات مع تعليقات الحلوة مع تفعيل الجرس.